C'est vrai. اللي بقى لداخل ولكن بقى مسدود عليه في l'aquarium لداخل. والله خليهم اخويا ديما في داك l'aquarium، على الاقل يشربوا الماء الحوت. لا، عندهم الحوت والماء، عندهم الحوت والماء. الله يخليهم اخويا وينساو المغرب وخليونا tranquilles et c'est bon. يلا، اشكرك اخي. تحياتي اختي. ننزل اخويا نكبس شوية ونمشي نعس. اختي كبسي. شكرا. Bonne nuit. شكرا. أختي. انا ما بغيتهمش ينساو المغرب، بالعكس، انا بالنسبة لي tant que الجزائر حاضيه المغرب، انا بالنسبة لي حاجة زوينه. انا غنظم ملتقيات، انا نظمت مؤتمر د الانتربول، انا منظمت لثاني مرة في افريقيا من 1970 مؤتمر ديال ال FMI و la Banque mondiale. 60 سنة ولا 50 سنة غنظم كاس افريقيا. انا نظمت جايتكس، نظمت الخيال العلمي، انا غنظم بطوله ديال العالم ديال كنظم ال kitesurf، ديال ال surf كنظم. انا عندي كل شيء الحمد لله في المغرب. انا عندي البلاد غادا كتجري، انا عندي LGV، انا كنصدر مليون سيارة للعالم، انا كنصدر التكنولوجيا للعالم، انا كنخدم بالذكاء الاصطناعي، انا كنبني البلاد، انا بلاد فيها الدعم الاجتماعي، انا رابت اقليم راب، وفي ذاك الشهر تنظم فيه مؤتمر د ال FMI ود la Banque mondiale. انا بغيت الجزائر تبقى حاضياني، ما حدا حاضياني وربي عاطيني. المغربي ما كيديرش الصف على الحليب، المغربي ما كيديرش الصف على الدقيق، المغربي ما كيديرش الصف على الزيت، المغربي ما كيديرش الصف على المواد المدعومه، المغربي ما كيديرش عليهم الصف. المغربي كيضرب كارطه في جيبو وكيمشي لاوروبا، كيضرب 10000 اورو ليه و10000 اورو للمراه. المغربي ما كيمشيش معاه بالفلوس لا بغى يسافر على برا، المغربي كيمشي يدوز العطلة ديالو على برا. شكرا طاطا، الله يحفظك. انا بالعكس الامور مزيانه، المغربي متاع في خيره. الجزائري لا خوتي، الجزائري باقي غيجيبوا له السلعه، البضاعة بهذا ال train هذا. بالمناسبة كنهز البضاعة وكنهز الوقود، شوفوا كي داير. Au suivant. انا بغيتك تحضيني يا الجزائري، ابقى حاضيني، ابقى تدوي عليا. انت تخسر الفلوس في الامم المتحدة وانا كنبني في الصحراء. غير حضيني انا، من حضيني انايا. السلام عليكم. الجزائري اليوم الخوت راه ما عنده مشكل connexion internet، عنده مشكلة د la connexion internet. الجزائري اليوم كيعطيوه الدجاج périmé، كيعطيوه اللحم périmé. الجزائري اليوم عنده مشكل ديال البصله وبطاطا. السلام عليكم خويا رضوان. خويا، تحياتي خويا. واش خويا رضوان، لاباس؟ الله يحفظك طراطاطاك خويا، كلشي مزيان خويا، الله يحفظك خويا، الله يحفظك. واش خويا رضوان، منين نبداوها؟ نبداو بال train بعدا. نبداوها من خالد ونجو. لا، نبداو بال train. نبداوها من خالد ونجو. نبداو بال train، train train ونجيو لخالد. نبداوها من خالد. نبداو بال train train train. والله غير حبيت نبداها من عند خالد. يلا الله سيدي. يحفظك. لا، من خالد سيدي. نبداوها من خالد. خالد علاه تحبوه؟ نقول لك علاه. ضرب لكم الدربوكه تاع خواتاتكم. شي الاخوان في المغاربة باش نقول لكم هذا، كنقول لكم ما تجاوبوهمش. شتي ما يقوله الجزائري اليوم، هذه واحد المعلومة بزاف ما عارفينهاش. ما يقوله الجزائري اليوم هو ما فعل به في العشريه. ها باش نقول لكم هادشي، حنا ما الله يكون معاهم، دوزوا واحد العشريه خايبة شي شوية، وانا عندي اصدقاء اللي عاودوا لي شنو وقع في العشريه. ما يقوله الجزائري اليوم، اقسم لكم بمن بعث سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، اقسم لكم بالله اللي شانه عظيم، ما كنبغيش نحلف بالله، الى ما يقوله الجزائري اليوم هو تماما داكشي اللي وقع له في العشريه. داكشي علاش انا ما كنبغيش نجاوبهم، ما كنبغيش. دابا هو déjà دوز واحد الحاجة، الله يكون معاهم، الله يكون معاهم، والله ما كنبغيش الله يكون معاهم، الله يكون معاهم، الله يكون معاهم. نبقاو في ال train خوتي. الجزائر كانت واقفة، يلاه بدات démarrer، حتى جات بون عاد بدات تقلع. السلام عليكم خير رضوان الدز. السلام عليكم خويا، مرحبا بك خويا. الله عليك هانيه. الله يحفظك حبيبي. وري ديك التصويره، وري ديك التصويره. هذاك قطار المكهرب ديال احسن ثالث اقتصاد في العالم. صافي قلب هذه الاولى. بريكس. الشاب خالد، والشاب خالد افكاره في المروك بالسبب ديال الشاب بلال. هادشي اللي غنقولو صافي. تحياتي خويا، تحياتي. شكرا سعيده. الله يحفظك زغلول خويا. هبطني نكبس، هبطني نكبس. كبس، هبط كبس. اي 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 اي، بلاد اصاحبي، بلاد اللي غازو البترول. السلام عليكم سي رضوان، مرحبا، شنو بتك؟ تحياتي خويا، مرحبا بك خويا عبدو. مرحبا وسهلا، شكرا الاخ رضوان، شكرا على المساحه. انا والله طلعت غير لاني سمعت كلامك الان على ما نردوش على الجزائريين. والله بغيت غير نقول الا سمحت لي في ثواني انه يا اخوان لازم تعرفوا انكم كل من يخاطبكم في هذا الوقت هم من نتاج اللي عاشوا في العشريه السوداء، فوالله العظيم يجب عليكم أن لا تأخذوا عليهم، لأنه كل ما يقولون فعلا عاشوه. بدليل واش عمركم سمعتوا قبل؟ ظهرت بعد هذا، لأن أي طبيب في الجزائر مش عنده يسجل له هذيك الحبوب يعطيها له، مما اضطروا لصناعتها لتهدئة هذا الشعب. وبالتالي اليوم أنا كنشوف أنه من واجبنا كجيران أن نحنوا عليهم ونشوفوا، لأنهم راهم في حالة نفسية سيئة من مخلفات العشرية السوداء. وللأسف الشديد بما أننا جيران يجب علينا نتحمل، تحملنا الكثير، وهذا من نتاج هذه العشرية السوداء أنهم مرضى نفسيين وللأسف الشديد. ولهذا السبب شفنا عدد الأنواع الحبوب الهلوسة اللي غزت المنطقة من عندهم، بسبب أنهم هم اللي احتاجوها لشعبهم، لتهدئة شعبهم. لكن للأسف الشديد تأتينا اليوم برد عكسي وللأسف الشديد السي رضوان. اتفق معايا في الطرح ديالي، هادشي اللي قلت؟ اكيد انا عارف، انا عشت في الجزائر وعرفت، انا عارف. هذا الواقع، هذا الواقع. نعرف السي رضوان، انا شفت ذاك الشيء كامل. احنا من جنوب من تندوف رانا عارفين ذاك كامل. تحياتي. شكرا السي رضوان، شكرا. الله يحفظك، تحياتي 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 اخويا، تحياتي. ما كانش علاش كنقول لكم الخوت، ولو يسب ولو يعاير، ما هو واحد السيد اللي الله يحسن العوان، الله يحسن العوان، الله يحسن العوان. كنحن عليه، انا كنحن عليه. واش اللي باقي عنده هاد ال train هذا؟ انا ما تحنش عليه، انا راه يبقى فيك اصاحبي. السلام عليكم. السلام عليكم. كيفاش داروا؟ بغيتي يحن عليك الا لقيتي هذا. تشوف واحد بنادم بلاد بهذا ال train هذا، بلاد غيغلقوا عليها الاجواء اصاحبي. بنادم يعز عليك، والله تيعز عليك. السلام عليكم اخويا رضوان. تحياتي خويا، مرحبا بك خويا. لاباس عليك؟ الله يحفظك خويا، مرحبا بك خويا. كتعاود. شكرا بزاف، الله يحفظك. بالنسبه لل train، القطار هذاك، القطار هذاك بلادو ما فيه، ما كاينش الضوء. ما عنده لا فيه لا ضوء لا. ما كاينش فلوس ديال الضوء. الله يكون معاهم، الله يكون معاهم. ايوا الله يكون معاهم، الله يكون معاهم. وبالنسبه لخالد خويا، علاش في نظرك رفعوا دعوه على خالد؟ قال لك كيتجسس. خالد حيت خونا في الاسلام وخدا جنسيه مغربيه ذكر في بلال. زكاره في بلال. اه، ذكر في بلال. وحنا غنعاودوا ناكدوا عليه، اقسم لكم بالله لا غنى بلال حفله في المغرب، jamais. jamais jamais بلال jamais.